السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لقلوبكم وأرواحكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو ملخص كتاب نعمة عدم الكمال، وهو من كتب تطوير الذات الأكثر شعبية والأكثر انتشارا في العالم، فتابعوا معي. نعمة عدم الكمال. عندما يصبح عدم الكمال طريقا للحرية، ففي عالم يجبرنا على ارتداء أقنعة الكمال، ويقاس نجاحنا بعدد الإعجابات أو المقارنات الصامتة مع حياة الآخرين، يأتي كتاب نعمة عدم الكمال لبريني براون كأنفاس منعشة تعيدنا إلى جوهر أنفسنا، ليس لأننا مثاليون، بل لأننا بشريون، نحب، نخطئ، نتعثر وننهض، وهكذا نعيش. ولا يقدم هذا الكتاب وصفة سحرية للسعادة، بل دعوة شجاعة للعيش من القلب. تقول براون أن جوهر الحياة الكاملة لا يكمن في تحقيق الكمال، بل في الشجاعة والتعاطف والاتصال الحقيقي. وهي تبني فلسفتها على سنوات من البحث الأكاديمي في العار والضعف والانتماء، تلك المشاعر التي نتهرب منها غالبا، لكنها بالضبط ما يجعلنا إنسانيين. واستنادا إلى دراستها العميقة، تقدم براون 10 علامات تساعدنا على العيش بصدق وأصالة. سأقدم لكم أبرز هذه النقاط باختصار. النقطة الأولى، وهي زراعة الراحة في الذات، بمعنى أن تتوقف عن مقارنة نفسك بالآخرين، وأن تؤمن أنك كاف كما أنت الآن، وليس بعد أن تخسر وزنك أو تنجز مشروعك أو تحقق هدفا من أهدافك. النقطة الثانية، ممارسة التعاطف مع النفس ومع الآخرين، بمعنى أن تتعامل بلطف مع ذاتك حين تخفق، كما لو كنت تتحدث إلى صديق عزيز، فالتعاطف لا يهن بل يقوي الروح. النقطة الثالثة، وهي التخلي عن ثقافة الكمال، فالكمال ليس هدفا نبيلا، بل هو سجن يمنعك من المحاولة خوفا من الفشل، والحياة الحقيقية تبدأ حين ينتهي الكمال. النقطة الرابعة، احتضان الضعف، فالضعف ليس عيبا، بل هو جسر للاتصال الحقيقي، فحين نكشف جراحنا بلطف نمنح الآخرين إذنا بأن يفعلوا الشيء نفسه. النقطة الخامسة، وهي الثقة بالحدث، تعلم أن تصغي إلى صوتك الداخلي الهادئ حتى لو عارض ضجيج العالم من حولك، فروحك تعرف طريقها. النقطة السادسة، وهي الإيمان واليقين، ليس بالضرورة إيمانا دينيا، بل ثقة بأنك لست وحدك، وأن الحياة لها معنى حتى في لحظات الظلام. النقطة السابعة، وهي الإبداع دون قيد، ابذل جهدك في فعل ما تحبه دون أن تربط قيمتك بنتائجه أو بآراء الناس فيه، فالإبداع حقك وليس امتيازا للمختارين. النقطة الثامنة، اللعب والاستجمام، اجعل لنفسك وقتا للمرح بلا غرض، فالروح تحتاج للعب كما يحتاج الجسد للنوم. النقطة التاسعة، وهي العمل والراحة المتوازنان، فالإنتاجية ليست هوية، استرح دون ذنب واعمل دون إرهاق. النقطة العاشرة والأخيرة، وهي الضحك والرقص والأغاني، أمور بسيطة لكنها ثورية، أن تعيش لحظتك بفرح عفوي بعيدا عن الحاجة إلى السيطرة أو إلى الظهور بمظهر الكمال.
والآن سأقدم لكم اقتباسات جميلة من الكتاب. الاقتباس الأول، وتقول الكاتبة: الأصالة هي ممارسة يومية تتمثل في التخلي عن الصورة التي نظن أننا يجب أن نكونها واحتضان من نحن حقا. الاقتباس التالي: أن تملك قصتك وأن تحب نفسك خلال هذه الرحلة هو أشجع شيء يمكنك أن تفعله في حياتك. الاقتباس الثالث: الكمالية ليست سعيا لأن تكون أفضل ما لديك، بل هي نظام إيماني مدمر ومدمن. رابعا: نحن نزرع الحب حين نسمح لأنفسنا بالضعف، وحين نكرم قصصنا، وحين نعامل أنفسنا بلطف واحترام. الإيمان مكان غامض نجد فيه الشجاعة للاعتقاد بأمور لا نراها، والقوة لنترك خوفنا وشكوكنا. الراحة واللعب ليس ترفا، بل ضرورة لحياة تنبع من القلب. والاقتباس الأخير: إذا استطعنا مشاركة قصتنا مع شخص يستجيب لنا بالتعاطف والفهم، فلا يمكن للعار أن ينجو. وكما رأيتم متابعيني الكرام، فكل اقتباس من هذه الاقتباسات يحمل دعوة داخلية للعودة إلى الذات وللعيش بصدق بعيدا عن ضغوط الكمال والمقارنات. وفي الختام، فكتاب نعمة عدم الكمال ليس دعوة للتخلي عن النمو، بل للنمو من مكان مختلف، من مكان الحب الذاتي لا الخوف. إنه كتاب لا يقرأ بسرعة، بل يعاش صفحة بصفحة، كصديق حكيم يهمس لك: أنت كاف دائما. كنت كذلك في زمن تركض فيه خلف صور مصقولة للحياة. قد تكون أعظم ثورة داخلية أن تختار أن تكون أنت غير كامل، حي وحر. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. آمل أن يكون هذا الملخص قد أعجبكم، ولمن كانت له الفرصة ليقرأ هذا الكتاب فأنا أنصحه فعلا بقراءته، لأن فيه تفاصيلا أخرى جميلة جدا وملهمة لحياة أي أحد منا. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.